سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. اليوم ان شاء الله حندير معكم مغربية تجي بزاف بنينه وخفيفة وسهلة بمقادير مضبوطة. تعجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي اكبر عدد من اللايكات، واللي مشي مشتركين مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش تتوصلوا بجديد. هنا مباشرة نبداو في الوصفة. بسم الله. هنا عندي كاس غير ربع تاع زيت نباتي عادي. الكاس المستعمل في هذه الوصفة يرفد 220 ملل. هنا درت نص كاس تاع السكر glace، سكر ناعم. هنا درت قرصة ملح ودرت مغرف عفوا على راس المغرف la vanille، ونخلطوا مليح السكر تاعنا مع الزيت. هاد الوصفة اليوم عطيتها لكم غير بالزيت. نخلطوا الزيت والسكر مليح حتى يتجانس الخليط تاعنا مليح. هنا بعد ما يتخلط الخليط تاعنا نجيبوا الكاس الاول تاع الفارينه. وشنو البنات، الفارينه تاعكم تكونوا مصيرينها، ونديروا هنا رشه على راس المغرف تاع خميره الكاطو. وهنا نزيدوا الكاس الثاني تاع الفارينه. هنا عطيتها لكم البنات بمقادير مضبوطة، تبعوا فقط التفاصيل تاع الوصفة حتى تنجحوا معاها من اول مرة. وبالنسبة للبنات اللي يحبوا يشوفوا الغريبيات اللي كنت جربتها معاكم من قبل في القناة، تقدروا تروحوا تحوسوا عليهم في القناة، ديروا غريبيه كنزه Cuisine تخرج لكم انواع الغريبيه اللي درتها معاكم من قبل. بالنسبة للبنات اللي يحبوا الغريبيه المشقة، اللي يحبوا الغريبيه تاع البوق، كاين بزاف وصفات تاع غريبيه درتها معاكم في القناة. البنات هنا نبداو نضيفوا الفارينه بالتدريج ما بين خليط مارغرين والسمن كما قلت لكم. هنا فقط درتها بالزيت انا. هنا البنات شوفوا الكاس هنا واش كلات لي، 2 كيسان ونص، 2 كيسان ونص فارينه. نتوما كي ديروا الكاس الثالث تبداو تضيفوا فيه بالتدريج، تشوفوا شغل شدت لكم. كي تشوفوا هكاك شدت لكم ما تخافوش، لا لا، هي ديروا 2 كيسان ونص ومن بعد جيبوا هكا جفنه ولا نتوما الحاجة اللي تساعدكم في الخدمة، بداو بكف اليد خدموها واحد 7 دقائق كيما تصابليو تاع العجينة المكسره هكاك، صابليوها كامل بالكف اليد مليح هكاك، ومن بعد تعاود تولي تطلق روحها وتولينا بهذا القوام هكا، ماهيش حتحبط لكم في الكوشة وحتشد القوام تاعها. نعطيكم سر من الاسرار باش ما تحط لكمش في الكوشة. هنا عطيتها لكم مقادير مضبوطة، bien sûr تحب ضعف المقادير ما عليها غير ضعف المقادير. وهذا الشكل النهائي تاع الحلوة تاعنا ولا الغريبيه تاعنا. شوفوا البنات هنا ما درتهاش انا مشقة. بالنسبة للبنات اللي يحبوا شو الاسرار باش تتشقق لهم، شوفوا les vidéos السابقين انا دايرت لكم كيفاه باش تتشقق لكم. بالنسبة للبنات هاد الغريبيه جات تذوب ذوبان بزاف بنينه وخفيفة وسهلة. هذا ما يسلكم قهوة العصر ولا قهوة الصباح.